الحوثيون يقلبون معادلات القوة في البحر ويحققون انتصارات كبيرة. شاهد ما حدث، تفاصيل عاجلة. للمزيد من الأخبار لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة. قال محمد علي الحوثي عضو المجلس السياسي الأعلى اليمني في تغريدة ساخرة بعد حريق ناقلة النفط في ميناء جدة: إذا طلبت السعودية فنحن مستعدون لتأمين موانئ هذا البلد، وخاصة أنه يبدو أن أمريكا وبريطانيا عاجزتان عن القيام بذلك. تظهر تصريحات محمد علي هذه تنامي قدرة البحرية اليمنية خلال سنوات الحرب مع التحالف السعودي، كما تتضح أهمية الكفاءة وقدرة البحرية اليمنية عندما نعلم أن الجبهة البحرية اليمنية على بعد 2500 كيلومتر تطل على خليج عدن وبحر العرب جنوبا وعلى البحر الأحمر غربا. وفي الواقع تقع قوة اليمن البحرية بين البحر الأحمر والمحيط الهندي، ما أعطى هذا البلد أهمية استراتيجية خاصة. ولا تقتصر أهمية اليمن بسبب مضيق باب المندب فحسب، ولكن أيضا بسبب قربه من القرن الإفريقي وشواطئه الطويلة في البحر الأحمر وبحر العرب، وما يترتب على ذلك من وجود موانئ مهمة مثل عدن والحديدة. إن البحرية اليمنية استطاعت أن تلعب دورها كقوة رادعة خلال سنوات الأزمة اليمنية بعد السيطرة على ميناء الحديدة والإشراف على مضيق باب المندب على طول بحر العرب وخليج عدن والبحر الأحمر، حيث نقطة عبور ملايين براميل النفط يوميا، ومرور السفن التجارية إلى قناة السويس والمصفاة السعودية في ينبع، ثم دخول الناقلات والسفن التجارية إلى المياه الحرة نحو دول مثل الصين وأوروبا.